السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم المطبخ أم أسرار جبت لكم وصفة تاع les tranches تاع pâtisserie تاع كراميل بذوق الكراميل، des tranches نشروها من برا بذوق الكراميل. طريقة سهلة بسيطة ولكن النتيجة تاعها تجي رائعة. وهاد الجينواز غادي نحتاج غير بالملعقة. الأخوات اللي ما عندهمش الميزان، شحال من أخت ما عندهاش ميزان، اليوم عطيتكم غير بالملعقه ونديرو غير ورقة واحدة باش نجمو غير نسيوهم ونشوفوا الا عجبوكم نديرو نضاعفوا المقادير. نديرو زوج تاع les suisses rolls، انا غادي ندير غير وحده، غير جينواز وحده ونسيها معكم ذوق الكراميل. المقادير شنو نحتاج؟ عندي 4 حبات بيض، يكونوا الحبة تكون شوية كبيرة، بحبات بيض باش الورقة ديالنا شوية كبيرة، 4 حبات بيض. عندي 5 مغارف عمرتهم هكا bombés مليح تاع الفرينة، كذلك 5 مغارف معمرين مليح تاع السكر، عندي 5 مغارف من الزيت و5 مغارف تاع الماء، ونحتاج شوية تاع الفانيلا، نحتاج عطر تاع الكراميل، ومغرف تاع décogel كراميل بذوق الكراميل، ونحتاج المغرف الصغيرة تاع خميره الحلوى، بطبيعة الحال رشه تاع الملح. مقادير سهلة بسيطة غير بالملعقه. هكا الاخوات اللي ما عندهمش الميزان، هذه الوصفة سهلة وبسيطة. الان بسم الله نحط البيض، ولا قلنا batteur ولا pétrin. هاد الوصفة اللي قلنا batteur باش يجينا خفيف، باش يجينا خفيف، تجينا خفيفة جينواز تاعنا. ندير معاها رشه تاع الملح، رشه تاع الملح. الان نبدا نطلع في البيض، غادي نضربه مليح نطلعه، كي نشوفه دار لي الفقاعات عاداك نبدا نضيف السكر تدريجيا. الان بعد ما طلعت الخليط واكتسب الهواء، مغارف تاع الماء، بسم الله، 1 2 3 4 5 تاع الماء، ونضيف تاني هنا دايرة 5 مغارف تاع الزيت، 5 مغارف تاع الزيت. نخلط هاد المكونات للمرة الثانية، ندخلهم في هاد العجينة. الان باغي ندير مغرف تاع décogel بذوق الكراميل، غادي ندير مغرف صغيرة معمره مليح، واللي ما عندهاش هذا دير عطر الكراميل على حساب كل اخت واش يكون عندها. انا غادي ندير مغرف صغيرة معمره تاع ال décogel بذوق الكراميل. ما درت ودخلت هذيك باتيتها مغرف تاع décogel صغيرة، نبدا نضيف بالفرينه، بسم الله، 5 مغارف كبار، نديرها على دفعتين، ندير 2.5، من بعد نزيد 2.5، وندير مغرف صغيرة. ندير مغرف صغيرة هكا تاع ال paquet تاع خميره الحلوى، نغربلها ندخلها ب spatula غير من الفوق للتحت غير بشوية باش داك الهواء ما يروحليش من هذا الخليط تاعي اللي طلعته. وصفه سهلة هكا الاخوات اللي ما عندهمش ميزان يبغوا يديروا هذه، نجمو نديروها كيكة، نجمو نديروها تجي رائعة. انا ندير بها مسكوتشات، نديرها تجي رائعة. نكمل الان فرينه اللي بقات لي، الدفعة الثانية 5 مغارف تاع فرينه. نخلطو والخليط يكون عندنا قد ما تتجانس لنا ديك الفرينة، الخليط راه جاهز باش ندخلوه للفرن. والفرن اللي مسخناته على 180 درجه، مده الطياب تاعها ما تفوتناش 15 دقيقة. من بعد ما درت الصينية تاعي تاع الفرن، درت لها ورق المطبخ من تحت، درت لها شوية ماء ودرت ورق المطبخ هكا باش تزيد تطيب لنا، تجينا ما تجيناش ناشفة، تجينا مشمخه. هاد الجنواز تجي رائعه. هذا كذلك سر من اسرار الجنواز، نديرو شوية تاع الماء suisse roll ونخلوها تطيب. ال biscuit roulé هذه تعطيها كي نديرو شوية ماء من تحت يجي ما يجيش ناشف، يجينا رائع. كما هكا نوزعو هاد الخليط تاعنا. نوزعو كاع الكمية باش تجينا متساوية. الان نروح باين نحضروا ال sirop. انا درت كاس تاع الماء، عمرتها ودرتها هنا كاس تاع الماء. ندير معاها الان نصف كاس تاع السكر، نعمروها نصف كاس تاع السكر هكا، نصف كاس تاع السكر. غادي نديرها فوق النار طيب لمدة، كي تبدا تغلي نحسب لها 10 دقائق ونطفي عليها. كي نطفي عليها غادي ندير لها مغرفه كبيرة معمره مليح تاع décogel تاع الكراميل باش هذا ال sirop يجينا بذوق الكراميل، كلشي كراميل. نطيبه ونعود اليكم. والاخوات اللي ما عندهمش ميزان من الاحسن يشرو هادو رخاص ماشي غاليين، نديرو 15 mille هكا للقياس، فيهم تقيسي بيهم كاس ونصف كاس، وفيهم حتى تاع المغرف تاعهم، مغرف كبيرة، مغرف نص مغرف، مغرف صغيرة. هادو اللي ما عندهمش ميزان هادو ملح لهم مليح. عدت اليكم هايلة بعد ما طابت لي الجنواز تاعي، تجي خفيفة، تجي شابه، تجي شابه بزاف. الان نقطعوها على حساب ال moule، انا نقطعها على حساب ال moule باش ندير ما يجونيش 3 اجزاء نيشان متساويين، بصح les chutes نديرو بيهم ما نخلوهمش يضيعوا. نقطعوها ولا نجمو نقطعوها هكا على 3 ونديرو المونتاج تاعنا. اللي ما عندهاش هذاك ال carré moule دير غير بهذا، ونزيدو نقطعوها بهذا الشكل. انا نقطعها كاع الاجزاء ونعود اليكم. نقطعها هاد الجنواز تجي خفيفة، تجي شابه. الان عدت اليكم بعد ال sirop تاعي ها ولا ما طيبته، ندير له مغرف كبيرة تاع كراميل décogel بذوق الكراميل باش ال sirop يتنقه يجينا كيما تاع اللي نشروه هذوك les tranches من برا، هما اللي ينكهوا حتى ال sirop تاعهم يديروا له العطر. انا درت له مغرف تاع décogel. نكملوا طريقه تحضير هاد les tranches تاع ال pâtisserie. شنو نحتاج؟ انا عندي كاس ونص تاع بودرة شونتي، غادي نطلعهم مع كاس معمر مليح تاع الماء، كاس معمر مليح نزيد له ربع كاس معمر مليح تاع ماء، غادي نزيد ربع، نقعد نزيد فيه غير بشوية قد ما تطلع لي. هذا ما نزيد كاس وربع تاع الماء باش تطلع لنا مليح وتجينا متماسكة. ونحتاج فيها، انا غادي ندير فيها نعطرها ب sauce caramel، ذوق الكاد sauce caramel جاهزة. وندير لها مغرف تاع décogel تاع الكراميل باش هاد الشونتي يجينا كذلك بعطر الكراميل. بسم الله. بسم الله. عدت اليكم الان نبدو المونتاج. نحتاجو هاد le cerceau، نحتاجو الكرتونه. نبدو الطريقة. بسم الله. نحطو هذيك هنا، نغلقو عليها مليح كيما هكا. انا هاد اللون خدات لي هاد اللون parce que نديرتها بالكراميل، بصح كنتو ديروها فانيلا تجيكم بلون ابيض. انا من درت فيها ديك المغرف تاع ال décogel اللون تاعها والعطر تاع عفوا تاع الكراميل درت هاد اللون. الان انا درت ال sirop تاعي هنا باش العملية تجيني سهلة. نشربها مليح. نشربها مليح. الان نحطو هذيك الشونتي اللي طلعناها، يجي لونها فاتح بالكراميل بعد تاع الكراميل. طريقه سهلة بسيطة في متناول الجميع. اي اخت نجم دير هاد les tranches ساهلين. نيطالو هذيك la crème مليح، نعاودو نسقدوها هكا باش تدينا كاع تكون عندنا متساوية. الان نكملو بهذوك النصاص اللي درتهم اللي بقاو لي هكا. ندير معليش في الوسط، معليش صح من الفوق راها عندي نيشان. نشربهم، درت غير وحده باش هكا نسيو باش التكلفة تجينا ما تجيناش بزاف. هكا كل اخت نجم تسيي غير بورقه وحده ونسيو. انا نكمل العملية حتى نوصل للثالثه ونولي اليكم. هاي القطعة الاخيرة الثالثة بعد ما نشرب فيها نضغط عليها شوية باش السيرو جاني نيشان. الان نبلعها كاع من الفوق ب la crème، نغطيها كاع ب la crème. الان غادي نسقد لها الوجه تاعها باش تجيني lisse. نقلها كاع زائد. باش تجي العملية نقية. راها واجدة معايا. نبلع كاع الزوائد ونخليها الان ندخلها تبرد، ندخلها تبرد لمدة au moins 6 سوايع في المجمد في ال congélateur. نديرها تبرد لمدة 6 ساعات في المجمد ثم نعود اليكم باش نكملوا طريقه. الان عدت اليكم باش نكملوا طريقه تحضير هذوك les tranches تاعنا تاع ال pâtisserie. نحتاج زوج مغارف تاع décogel caramel، نحتاج منه زوج مغارف، هذا هو Décogel caramel. نحتاجو un bras mixeur بطبيعة الحال ولا un blender. lait طبيعي ندي منه 3 مغارف كبار معمرين مليح. المغرف الاولى، الثانية، الثالثة. انا كان معايا في الفريجدير على بها راه هكا. هذه الثالثة. هذا هو gelée طبيعي nappage، هذا هو ال nappage. ونحتاج 3 مغارف كبار تاع الماء يكون سخون مليح. المغرف الاولى، مغرف الزوجة، مغرف الثالثة، هادو اللي نحتاجوهم. الان غادي نميكسي كاع هاد الخليط باش تولي عندي صلصه الكراميل جاهزة باش نزين. هيا لا بعد ما ميكسيتها راها جاهزة معنا. شوفوا القوام كيجي، ها voilà القوام تاعها يجي رائع. الان نجبد ال pâtisserie تاعي ونكملوا طريقه التحضير. لكم بعد ما جبدته من ال congélateur، ها هو امامكم راه congelé. الان نكب عليه جميع هذيك الصلصه تاع الكراميل ونوزعها عليه وندخله المجمد يعاود قد ما يتماسك لنا وتبرد لنا هذيك الصلصه تاع الكراميل. نكملوا نوريه لكم جاهزين معنا كي نقطعوهم بطريقة سهلة وبسيطة، بصح الغو كيما تاع المحلات. هذه طريقه المحلات في هكا. هاد ال nappage كيخدموه مع ال Décogel، ال sirop تاني من يديروا فيه تاني l'arôme. ولا داروا fraise يديروا arôme تاع fraise، ولا داروا citron يديروا تاع ال citron، ولا كل حاجة تتبع l'arôme تاعها، كل طورطه تتبع l'arôme تاعها. كيما حنا خدمنا بكراميل كاع، درنا كلشي بالكراميل، العجينة، كلش الشونتيي، كلشي منكه ال sirop، كلشي منكه بالكراميل. الان ندخله يجمد معايا، من بعد نعاودو نشوفوه باش نقسموه بطريقة سهلة بسيطة ونتيجة رائعة. عدت اليكم بعد ما خليته برد. ها voilà، انا ما خليتهش برد مليح مليح على خاطر التصوير راني مقلقة، هي normalement خلوه يبرد مليح. بصح نتوما خلوه يبرد، هو عاد كون كاع يبات في الثلاجة ب congélateur ليلة كاملة بيه ب la sauce تاع كراميل يكون احسن، النتيجة تجي رائعة. بسم الله. الان نجبد الاطار نقلعه. غاديش نقسمها، غادي هذه غير اطفالي تما مش غاش ندير ليه شوية علاه الضياعه باطل. الان انا عيني هي ميزاني، غادي نقطعها بالطول على حساب هكذا، ونفتح الخدمي مرة ثانية نعاود نقطعها، نعاود نمسح المرة الثانية، نمسح هكذا. الآن نقطعها هنا إلى نصفين باش ندير des tranches، وهنا غادي نقسمها إلى مربعات. غير جينواز وحده كافيه تخرج لنا خيرات الله. جنوب وحده كافيه تخرج لنا كمية لا باس بها. هاد les tranches الان نديرهم هنايا. هكذا اليكم بعد ما كملتها مالا les tranches تاعي تاع الكراميل بذوق الكراميل، يجوا اكثر من رائعين، يجوا شابين. درت لهم شوية زين بسيط، شوية شونتيي، شوية بندق ولا انصاف تاع الشوكولا، هادو صبيعات تاع الشوكولا للاطفال يحبوهم اطفالي، ساهلين، تخرج لنا كمية معتبره. هذيك الورقة واحدة خرجت لنا 10 حبات من هاد les tranches، كمية لاباس بها ماشي كمية قليله. ولا نجمو نخدموهم هكا، انا في رمضان نخدمهم هكا des petites tartes كيما هادوك اللي شفتوهم، غير بورقه واحدة نخدم une tarte صغيرة. رمضان وتحليه رمضان ان شاء الله باذن الله. همالا نتمنى تجربوا الطريقة، نتمنى تدو كاع les astuces اللي مديتهم لكم، تجي ذوقها تاع المحلات، تحسبوا شريتوهم من المحلات. انا ما قلعتش هذوك الجوانب، خليتهم باش ما نضرش نقيس في les chutes، خليتهم هكا parce que نقدمهم غير الاولاد. نتمنى تجربوا الطريقة ونتمنى تنجحوا في الوصفة، والى وصفه اخرى ان شاء الله.